طيب لو عاوز اعمل facilitation للرولينج from the upper limb، اول حاجه بخلي الهيد بتاع التشايلد تبقى ايه؟ ناحيتي في الاتجاه بتاعي كده. خلاص. بعد كده اهم رول ان انا دايما مخلي الشولدر بتاع التشايلد، الارم بتاع التشايلد بسايد هيز فيس، والقدام ما يبقاش لورا، خليه لقدام كده. تمام، ما يبقاش لورا كده هتلاقيه صعب معاك قوي وانت بتحركه، فخليه ايه؟ لقدام كده. تمام. انا عاوز اجيبه ناحيتي، فاعمل ايه؟ اروح انا جايب الارم، ماسك الفور ارم بتاعه بايدي دي، والفور ارم التاني بالايد دي بالشكل ده، وبعدين بعمل روتيشن كده بالراحه. خلاص، سوري يعني بس عشان الدول، بعمل روتيشن كده. تمام، والارم بتاعته بسايد الفيس، واعمل روتيشن كده. تمام، شايف ايدي فيها كروس؟ تمام، وانا راجع نفس الفكره كده. تمام. طبعا بعمل حركه بالراحه خالص بحيث ان التشايلد برضو يحاول ان هو يتحكم في اللور ليمب وهو ماشي معايا. البدايه بتاعتي بخلي الارم بتاعي كروس كده عشان يديني مساحه الف بيها. خلاص. وبعدين بعمل بول كده. تمام، وبرجع تاني كده. التشايلد بيحاول ان هو يعمل rolling from the lower limb like that. اوكي. طبعا في طرق تانية للرولينج، بس دي كده ايه؟ طرق البيزكس اللي انت المفروض تبقى عارفها يعني.